السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم راني دعيتكم معايا عند محل سمالتو حسب طلب مشتركة معنا في القناة. محل سمالتو البنات معروف ب les tailles كبيرة، ما تخافوش منها. ايضا عنده السلعة ما شاء الله، les robes، les casques، اسعار ما شاء الله البنات. كاين تاع 150، كاين des casques تاع 200 mille، كاين تاع 250، كاين les robes تاع 250 ثاني راهم حاضرين. وهذه هي bon السلعة ما شاء الله، الوان صيفية ما شاء الله، عنده qualité premier choix، الحمد لله يا ربي. bon البنات، غادي بالنسبة لمحل سمالطو رحت له اليوم ولقيت متتبعه معنا، لقيتها تما، نقولها تشرفت معرفتك وبشوفتك. ودرك البنات غادي نوريكم الطريق. انا في ميلينيوم عند ال rond-point تاع ميلينيوم، كاين ستاد، نقبضوا الطريق تاع quatrième périphérique ونجو رايحين عند محل سمالطو. بالنسبة لمحل سمالطو اللي راه جاي في الياسمين، طريق تاع حسناوي البنات. هنا رانا في ال quatrième périphérique، غادي نفوتو على Bleu Blanc نخيل، اغلبية كتعرفوا Bleu Blanc نخيل، هذا هو. ونزيدو نكملو الطريق تاعنا. بالنسبة لمحل سماطو البنات راه كاين هذا المحل، الحمد لله، هذا المحل راه قدام boutique Family. déjà راني دايرت لكم عند boutique Family، هو راه قدامها. شوفوا البنات، هاي la cité تاع حسناوي، rond-point تاع حسناوي، كاين سبوعه تاع حسناوي la cité، ندخلوا معاها، تدخلوا تتمشوا معاها غير شوية، على يديكم اليسرى تلقوا قهوة نور الهداية تاعي، la rond-point وين كاين سبوعه تاع حسناوي. نتمشوا غير شوية، ندخلوا على يدينا اليسرى الى la cité، ندخلوا على يدينا اليسرى تلقوا قهوة نور الهدايات، معروفة ما شاء الله. تدخلوا معاها، تمشوا غير نيشان، غادي تلقاو boutique Family، déjà راني دايرت لكم vlog عندها. وقدامها تزيدو تمشوا غير شويه، عاود تلقوا pharmacie، هو قدام pharmacie. هنايا قهوة هذه هي نور الهدايات، هاي يلا الحمد لله قدامها ال chantier. وتزيدو تكملوا الطريق تاعنا، هاولا boutique Family، نزيدو نكملو تلقوا pharmacie راه باين خضر، وقدامه محل سماطو. صاي البنات، ولا جيتو من عند كيابي بوبايا طوبكيس، تمشوا غير نيشان تهودو، قبل ما توصلوا rond-point تاع حسناوي غادي تلقوا قهوة نور الهدايات. صاي البنات، تفضلوا معايا المحل، ان شاء الله برك يعجبكم الفيديو. شوفوا البنات، كاين اسعار من 150 وطلعوا، كاين les robes تاع 200 mille، كاين les casques les robes تاع 250، les casques كاين تاع 200 mille. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، نخليكم على الفيديو، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. هم les couleurs و les tailles. donc غادي نبدو بهادي. شوفوا البنات هادو قداش عراض، هادي شوف تلبس حتى 56 وبانت لي plus ما شاء الله. كاين اللي يبغي يقش عريض، صحيتي الله يحفظك، شكرا. شوفوا البنات هادو راهم 3800، 380، راهم دايرين promotion، كانوا 4800، نقصوا الحمد لله، نقصوا منهم 100. هادو شابين، شوفوا la couleur كي دايرة، شابه بزاف ما شاء الله. bon كاين غير la couleur، كاين هادي اللي وريتها لكم ما شاء الله روعه. شوفوا في لبستها، شوفوا منا كي دايرة البنات، شوفوا معايا طويلة. غادي نروحوا les couleurs اللي فيها، كاين هاد la couleur، كاينه هادي، كاينه هادي la couleur شابه، هادي جاية rose clair، شوية جاتني صعوبة. كاينه هاد la couleur، كاينه ثاني هادي. هادو راهم 3800، هادو كاع اللي غادي نوريهم لكم دوك 3800. هذا كتان بارد شنقول لكم ما شاء الله، شوفوا طويلة حتى لتحت مسطوره. وعليكم السلام ورحمة الله، parce que قطعت. donc البنات كيما وريت لكم هادي، شوفوا هاودا حتى لتحت مسطوره ما شاء الله، 3800. كتان تاعها بارد شباب، فيها les couleurs، فيها هادي، هادي شابه شنقول لكم. هادي تاني شوف كاينه هادي noir بال blanc، عشاق اللون الاسود. كاين هاد la couleur شابه زرقاء. عاود هنايا هادي تاني راها 3800 وعريضه كتانها، شنقول لكم وحده يهدر. شوفوا هنا في يديها كي دايرة. وطويلة مسطوره ما شاء الله ما شاء الله، شابه. كاين هاد la couleur البنات، راني نحوس لكم les couleurs، ومن نفس الوقت راني نحوس باش نخف parce que المحل يا البنات شوفوا قداش ما شاء الله، بلا ما نوريكم منا تاني ما شاء الله. donc كاين عاود هادي راها 3800، فيها هنايا les boutons هنايا تحت، جاية simpliquette طويلة 3800، فيها les couleurs كيما كتشوفوا معايا. هذه هي، هذه راها 3800 تاني شابه وتاني طويلة ومسطوره البنات. شوفوا هنايا في يديها، شوفوا كي دايرة vert couleur شابه 3800. سمالطو غني عن التعريف البنات parce que يجيب les tailles كبار وال tissu شباب ما شاء الله. شوفوا البنات 3800. et voilà كاينه عاود هذه ماشي طويلة، هذه تاني 3800. شوفوا كي دايرة هذه la taille كبيرة ما شاء الله، فيها les couleurs، فيها ال foncé وفيها ال clair. ça y est زينات هذه تاني 3800. شوفوا البنات عاود كاينه هذه 3800، كتنها شباب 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 شباب، شنو نقول لكم بارد روعه. هذه تجي طويلة ما شاء الله. كاينه هذه فيها les couleurs شابين، كاينه هاك حماتيك، كاينه هذه اللي تاني هبال روعه، كاينه هذه تاني البنات، كاين les couleurs شابين ما شاء الله روعه. شوفوا طويلة حتى لتحت 3800. هنا غادي نبدو بالسومه تاع 300000. ça y est بنات، شوفوا هنا في يديها كي دايرة هذه 300000. هذه شوميز شابه ما شاء الله، شوفيها على روحي، شوفها على طويلة بزاف. هذه البنات شابه تجي عند الركبة ما شاء الله روعه، سيتها على روحي. كاين هاد la couleur هاي voilà، كاينه هكا ثاني، هذه ثاني 300. شوفوا البنات ثاني شابه، هذه ثاني عند الركبة، هذه 300000 البنات، فيها les couleurs. شوفوا معايا، شوف هذه شابه، la couleur شابه هذه. شوفوا مادام تبدل في la couleur مادام هالليكات تزيان. ما شاء الله. كاين هكا تفضلي، كاينه كيما هكا ديال maman noir ما وريتها لكمش تاني. نروحوا هنايا هاد la couleur تاني شابه. شوفوا البنات كاينه هادي راها 300000، كتنها شباب مليح، هادي راها 300000. انا نبغي كيما هكا الصراحة شابين يجو خفاف. شوفوا البنات فيها هاد la couleur تاني ما شاء الله، يا درا يا درا حبيبه قلبي، يا درا يا درا ما شاء الله. انا سمعتو كي ندخل عنده jamais ولا دخلت وما شريتش، jamais كي نحير نجي عنده parce que نعرف روحي كي ندخل نشري نشري نشري. هادي راها بالقفايل حتى لتحت البنات، شوف donc هادي راها بالقفايل حتى لتحت، هادي لا هادي لا وهادي حتى لتحت، هادو 300. نروحو هنايا كاين بزاف les modèles، هادو تاني 300. شوفوا البنات هنايا هادو راهم 250، هادو يجوا مع les jupes ويجوا ايضا مع les pantalons، ما يجوش طوال بزاف هادو. ça y est شوفوا les couleurs كي دايرين صيفي ما شاء الله. شوفوا عاود معايا هادي، هادي تاع صيف ما شاء الله. هادي تاني، هادي top، هادي تاني. شوفوا البنات كل وحده احسن من الاخرى. شوفوا عاود هادي، يا هضره عاود هادي الصيف direct ما شاء الله. يلا شوفوا البنات، شوفوا عاود هادي، شوفوا عاود هادي، عاود هادي. هادو البنات كاين بزاف. شوفوا عاود هادي noir بال blanc. نروحوا هادي البنات تاني، ثاني ب les tailles، فيها les tailles كبار. هادي راها 200، كانت 280 ولا 200. غادي نوريكم هكا البنات. عليكم السلام ورحمة الله. شوفوا البنات، شوفوا معايا. et voilà، هادي تاني 200. كاين les bleu les couleurs foncées وكاين les couleurs claires. ça y est البنات، هلا تفوتي تفضلي. كاين هكا البنات، كاين هادي، كاين هكا، هادي تاني شابه، هادي تاني ما شاء الله. et voilà، هنايا تاني هادو راهم 200. هادي تاني 200 البنات، هادي 200. شوفوا كي دايرة، هادي 200، هادي 200. نرجعهم نعاود نوريكم هنا. هادي تاني 200 mille البنات، هادي الماما وريتها لكم. هادي تاني foncé، كان يبغي foncé. واه تفضلي اختي، كانت بزاف شابين. عشان نصور لكم باش نخلي ما شاء الله. شوفوا البنات، كاين هكا غوب، هادي شابه ما شاء الله، هادي راها 500. شوفوا هنا في يديها كي دايرة، شوفوا منا ب les boutons. شوفوا البنات راه فيها les couleurs هما. لا هذه هي، نروحوا عاود هذه، هذه ثاني، هذه صيفي وشابه شابه شابه باردة، هذاك حتى نتاعها بارد شنقول لكم. هذه ايضا راها 500. شوفوا واه تفضلي. كاين هذه، كاين هاد la couleur، غير سامحوني البنات، كاين هاد la couleur. et voilà هادو هما. هادي اللي نوريها لكم البنات راها 500. صحيح، غادي نروحوا منا، غادي نبدا لكم تاع 400. كيما هادي راها 400، هادي بزاف راكم تشوفوها البنات، هادي راها 400. شوفوا هنايا في يديها ما شاء الله. لا شوفوا البنات، كاين هادي ثاني هاد la couleur، وكاينه هادي. نروحوا هنايا ثاني، هادي راه 400. شوفوا كي دايرة ما شاء الله. نعم دوك البنات كيما شفتوا معايا، هادي روعه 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 ما شاء الله. شفتوا معايا هادي. كاين ثاني هادو شابين البنات، هادو روعه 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 روعه. كاين هادو صيفي ما شاء الله. شوفوا البنات هنا في يديهم كي دايرين، هادو راهم 400، فيهم les couleurs c'est normal. كاين هادي ما شاء الله، كاين اللي يبغي ال foncé، كاين اللي يبغي كيما هاجورتكم الخضر. شوفوا البنات، وهاد la couleur شابه يا هضره البنات، la couleur شابه. et voilà كاين هادي ما شاء الله. donc غادي نولو منا. شوفوا كاين هادو، شوفوا البنات كاين هادي غوب كنت انا نقول لكم ثاني ولا اروع. هادو راهم 500. شوفوا كي دايرين البنات، عريضة ما شاء الله وبارد كتانهم. هنا بلاستيك كيما العادة. كاين هادو les couleurs، كاينه هادي، كاين هكا، كاين هاد la couleur ثاني البنات، كاين هادي les couleurs شابين شنقول لكم، وكتان بارد. كاين ثاني هادي، هادي شابه بزاف هادي. شوفوا كي دايرة البنات، هادي روعه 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 روعه، هادي روعه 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 ما شاء الله. هادي 500. شوفوا البنات ثاني هاد la couleur شي ياضره يا هضره البنات كي دايرة من تحت شابه. كاين هكا ال foncé، انا حاجة اللي راه عجبتني راه عندها les couleurs foncé وال clair، كاين اللي يبغي ال foncé وكاين ال clair. la robe كي تعجبك يعني فيها les couleurs ما شاء الله. et voilà نروحو هنايا ثاني هادو راه حاطهم ثاني 500. شوفوا كي دايرين كتن شباب بصراحة، كتن اللي ما يشربش ثانية البنات. شوفي هاد la couleur ثاني خضراء. فيها شوفوا هاد la couleur تاني ما شاء الله. كاين هكا، كاين هادي بال gris وال noir وال blanc ما شاء الله. كاين كيما هاك، هادو هما كيما هكا la robe اللي راني نوريها لكم. تاع شوفوا صدقوني مادامها تتبدل، شوفوا مادامها تزيان la couleur سبحان الله. هادي تاني simple وراها 500. كتان تاعها شباب ما شاء الله روعه. شوفوا البنات les couleurs حاضرين ما شاء الله. كاين اللي يبغي ال foncé وكاين اللي يبغي حاجة claire، و les couleurs حاضرين، كتان شباب، les robes عراض، les tailles كاينين ما شاء الله. شوفوا معايا la couleur هادي شابه صيفي ما شاء الله. يا در عاود هادي ما شاء الله روعه روعه البنات. روحوا هنايا تاني كاين هادو، يعني المحل لو كان نجي نصور ونعطي حقه ما نكملش كاع البنات ما شاء الله ما شاء الله. et voilà كاين les couleurs، كاين عاود هادي، كاين عاود la couleur هادي روعه. روحوا هنايا كاين اللي يبغي الجين تاني كاينين. voilà كاين les pantalons كيما هكا، كاين les jupes، كاين les pantalons كيما هكا larges. هادو شحال؟ 1500. هادو 1500 البنات. فيه كاع les couleurs 46 52 ان شاء الله. في ال vert، فيه في ال beige élastique شباب بزاف. عندنا classique c'est dommage كملناش ولا ندخلو نديرو لكم ان شاء الله. عندنا كلاسيك شباب 42 52 في هذا الموديل هذا. هذا الموديل ثاني ندخلو منه parce que السلعة كاع كملت الله يبارك. ما شاء الله الله يبارك. 46 52 زيد pantalon c'est bon plissé هاواي. شوفوا هنايا، شوفوا معايا البنات هنايا كاين les pantalons هادو plissés فيهم les couleurs ما شاء الله، الوان صيفية. ورا le prix تاعهم، الثمن تاعهم البنات راهم 200,000 ما شاء الله. شوفوا معايا في 52 كانوا كاع 2800 راهم 2000 دينار، couleur ات motif كاع 200,000 فيهم les couleurs شابين البنات. شوفوا ما شاء الله. شوفوا les couleurs، شوفوا les couleurs البنات. 52 grande taille حاضر. qualité premier choix toujours. فيها les motifs شابين، chaque modèle ب les couleurs تاعه les motifs تاعه ثاني. les séries شابه. شوفوا البنات هنايا كاين les robes كيما هادو، هادو 46 52، هادي شابه، هادي روعه البنات. شحال ال prix تاعها؟ 5000 دينار البنات ما شاء الله. تقدر تلقوها ولا exclusivité chez سانتا ايطاليا ما شاء الله. ماشي مطلصات لبسوها وحدكم. la preuve. C'est vrai هاد la robe ما عرفتش كاينه. عندك الصح. جيب السلعة تاعي وحدي ما شاء الله الله يبارك. plus ال noir ال clair تاعها كملت 42 52 5800 5000 دي تاني شابه ان شاء الله باذن الله. دي تاني هذه فيها 11 couleurs. هادي top، هادي top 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شابين البنات les couleurs، هادي روعه full vert البنات ما شاء الله. انا بوعي قلت لهم لو كان صور زعما نيشان فايت ساعة فايت ساعتين وما تعطيش الحق للمحل، يعني ما شاء الله السلعة روعه ما شاء الله البنات. الحمد لله الحمد لله يا ربي. الشباب هذا oversize في القصاص 46. هادو شحال اخي؟ هادو 3000 كانوا كاع 3800. 3800. هذه couleur ات تاعها. شابين. لا هذا 46 52 320. 320. شابين هذا. شوفوا البنات ما شاء الله. 5000 كانوا كاع 5800. شوفوا البنات هادو les liquettes شابين طوال وعراض ومسطورين، حاجة مليحة. شوفوا البنات عاود هادي ما شاء الله روعه روعه. شوفوا كتان كي داير ما شاء الله، وعريضه ما شاء الله. روعه. لا ما كاش يدخل المحل ما تشريش، لا تشري لا تشري ما بغاتش هي تشري ما شاء الله. شوفوا البنات روعه حصرية ما شاء الله. اقبال بكل قوة. واخويا 4000 دينار 4800. شوف ما شاء الله ولا اروع، شابه ما شاء الله. طب سابرة إبرة راهي حصريا عند تبارك إيطاليا 2542 43 46 stock limité مابقاتش بزاف. شنو داك تدخل فيه إن شاء الله. ما شاء الله فيها les couleurs البنات وشابه، فيها واحد 11 couleur. هذا شابه لنا راهي 250 اورو. 250 راه دايرين des prix شابين مع بعض ما شاء الله. 250. شوفوا البنات اللي كاين هذه 300 فيها 42 46 ما شاء الله. ال motif هذه كاع فيها 3200. ما شاء الله هذه شابه. هذه فيها 5000 دينار. هذه 5000 دينار. كاع motif شابين. c'est-à-dire كانوا 5850 ما شاء الله. ما شاء الله. هذه 46 52 italienne 4400. ثاني هذه شابه. شوفوا البنات فيها les couleurs ما شاء الله، فيها ال foncé وال clair ما شاء الله. هذه عريضة ما شاء الله شابة. روعة. هذه ال prix تاعها 400 مليحة ان شاء الله. شو البنات هنا كي تجي عريضة روعة. شوف كتان وحده يهدر ما شاء الله، يعطيك الصحة اخي. ايه هذه وحده اخرى. ما شاء الله. طب تاني عاود couleur هادي ما شاء الله البنات، les couleurs ما شاء الله روعة. بسم الله. لازر مليحة. فيه كاع les couleurs à part noir bleu 42 50 ما شاء الله. شوفوا البنات هادي تاع الجين، شوفوا كي دايرة 4000 ما شاء الله. يهضر بالجيب بال col. هاي البنات شوف تاني même prix اخي 4000. شوفوا البنات روعه، شنو نقول لكم ما شاء الله. Top et voilà. هادو راهم 250 البنات، وفيهم les couleurs تاني و les tailles فيهم كبار، فيهم 44 50 44 50 ال gris ولا ال bleu تاعها ما شاء الله. Troisième couleur. Troisième couleur هي صحت. فيها ال marron. ال marron تاعها تاني شباب. والسلام ورحمة الله. شابه البنات. فيها الباء. هاي 300 دينار. 300 دينار شابه. دايرين لهم. عريضة. شوفوا كي دايرة عريضه.